أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم. وقلنا غلت أيديهم إما أن تكون إخبارا من الحق وإما أن تكون دعوة، والدعوة لا يصح أن تصدر من الله إلا تعليما لنا أن ندعو حينما يوصف الله بشيء أن نرد على هذا الوصف بذلك الشيء عليهم. بس السؤال يا إخوتي، ما معنى مغلولة؟ أي يد الله بخيلة؟ تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم. غلت أيديهم. متى غلت أيديهم؟ إما غلت أيديهم في الآخرة، وإما غلت أيديهم في الدنيا بالأسر، وإما غلت أيديهم أي لزمهم الفقر والخوف أو لزمهم البخل، وهذا ظاهر. ولعنوا بما قالوا، فهم من أبخل خلق الله كما ذكر الشيخ عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله تبارك وتعالى. غلت أيديهم أي البخل ملازم لهم، وهكذا قد عرفوا أنهم من أبخل خلق الله. بل يداه مبسوطتان. الله أكبر. بل يداه مبسوطتان. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الحخام الحنان ميلر بحكي معكم من القدس. هذه الآية في سورة المائدة أثارت الكثير من التساؤلات. ما المقصود بالقول يد الله مغلولة؟ وفي أي سياق قالوا ذلك بني إسرائيل؟ المصطلح أو التعبير يد الله بشكل مجازي طبعا موجود في أماكن كثيرة في التوراة، ولكن في سياقنا، السياق المقصود به هنا موجود في سفر العدد، السفر الرابع من أسفار موسى الخمسة في التوراة. في هذه القصة نحن مع بني إسرائيل في وجودهم في صحراء سيناء، وهم كالعادة يحنون إلى مصر وإلى الحياة النعيمة اللي كانت هناك. كانوا ينعمون من اللحم والخضروات والفواكه المتوفرة، وهم يطالبون من موسى أن يوفر لهم اللحم في الصحراء. فجواب الرب كالتالي: هل تقصر يد الرب الآن ترى أيوافيك كلامي أم لا؟ بمعنى أن الله يؤكد ويطمئن موسى بأن بإمكانه أن يوفر لهم كل شيء. وفعلا بعد شوي في الآيات التالية يبعث الله السلوى أي اللحم إلى بني إسرائيل ويشبعهم باللحم. شك بني إسرائيل من قدرة الله غير مذكور بشكل واضح في الآيات، ولكن عندما يروي لنا سيدنا داود الملك داود هذه القصة في المزامير ويرويها كالتالي: فوقعوا في الله قالوا هل يقدر الله أن يرتب مائدة في البرية؟ يعني هذا هو سؤال بني إسرائيل عن المائدة في البرية. يا جماعة، السؤال المهم الذي يطرح نفسه هو كالتالي: هل هذا التوصيف، هذا الوصف لبني إسرائيل في القرآن صفة متأصلة أبدية لبني إسرائيل أو لليهود، أم هي رواية تاريخية حدثت في سياق معين وجاءت لتعلمنا شيء، لتدرسنا شيء عن طبيعة الإنسان وعن ضعف الإيمان في الأجيال السابقة؟ اليوم نظرة اليهود لقدرة الله تختلف تماما. لا أعتقد أن يوجد هناك يهودي اليوم يعتقد أن يد الله مغلولة. بالعكس، كل اليهود يعتقدون بأن يداه مبسوطتان. خذوا مثلا آية من سفر إشعياء: ها إن يد الرب لم تقصر عن أن تخلص ولم تثقل أذنه عن أن تسمع. بمعنى الله قدير على كل شيء. في كل يوم في صلواتنا، في صلاة الصبح وأيضا في الدعاء على الأكل، نحن نقول: تفتح يدك فتشبع كل حي رضا. بمعنى الله قدير أن يشبع
كل الحيوانات، كل الكائنات في العالم. نحن لا نؤمن أن الله بخيل أو أنه لا يستطيع أن يوفي طلبنا، بالعكس. الخلاصة: قصص الأنبياء في التوراة والتوراة بشكل عام موجودة لتلقننا درسا، لتعبر عن قيم، فنحن نتعلم وندرس من كل خبرة ومن كل اختبار مر به آبائنا بني إسرائيل. أتمنى أني وضحت لكم هذه الآية في سورة المائدة. إذا في عندكم أي تساؤلات أو أي استفسارات عن المحتوى أرجوكم ابعثوا لي إياها. أشكركم جزيل الشكر على حسن متابعتكم، ودمتم دائما في أمان الله.